السلام عليكم جميعا أعزائي المتابعين والمشاهدين لقناة جي اس فوروي. اليوم في عنا درس مهم ورائع جدا في علم نظم المعلومات الجغرافية، وراح يتم تطبيق هذا الدرس على برامج الارك جي اس. الدرس بيحكي عن تحليل الموائمة المكانية Spatial Suitability Analysis. شو المقصود بهذا المصطلح؟ طبعا احنا في البداية راح يتم الشرح نظري بسيط، وبعدها بننتقل إلى برنامج الارك ماب للتعلم على طرق تحليل الموائمة المكانية. في البداية تحليل الموائمة المكانية بتكون من 3 كلمات، في عنا تحليل ومكان بالإضافة للموائمة. المقصود طبعا في التحليل، طبعا مرحلة التحليل بتيجي مرحلة ثانية بعد جمع وتخزين وحفظ البيانات، وبتكون برضه مرحلة تحرير قبل إخراج الخرائط والتقارير. المقصود بالتحليل طبعا فهم المعالم والظواهر الجغرافية، طبعا من خلال قدرته التحليل في التنوع والشمول في اكتشاف أي بيانات تم جمعها ورقمنتها. المقصود بالرقمنة إدخال البيانات إلى قاعدة البيانات الجغرافية. طبعا زي ما ذكرنا يأتي التحليل بعد مرحلة الجمع وتخزين وحفظ البيانات وقبل إخراج الخرائط. المكان هو المكان الذي يعبر عن موقع معلم أو ظاهرة جغرافية بالنسبة لباقي المعالم. يعني مثلا عندنا إحنا قطعة أرض في إلها مكان، في إلها موقع معين، فإحنا بنقدر نعرف شو علاقة هاي القطعة في القطع الأراضي المجاورة. طبعا بتميز المكان إنه في إله إحداثيات وحدود ومسار معين على سطح الكرة الأرضية، يتم تمييزه من خلال نظم الإحداثيات سواء كانت الجغرافية أو المسقطة. أما بالنسبة لو جمعنا كلمة تحليل ومكان بصير في عنا تحليل المكاني. هذا المصطلح له قدرة على تصور وفهم طرق جمع وحفظ وتخزين البيانات، وكيف يتم ربط هاي البيانات بالخريطة لتحقيق أهداف معينة. طبعا بكون كل هاي العملية بناء على أسس علمية قوية. مثال على توضيح المقصود في المكان والتحليل، يعني المقصود في التحليل المكاني، مثلا في عنا احنا منطقة او في عنا منطقة جغرافية معينة ظهر فيها مرض واصبح ينتشر بين الاشخاص بدون معرفة السبب. بدنا نشوف كيف علم نظم المعلومات الجغرافية بيقدر يحل مشكلة انتشار المرض. طبعا المهتمين في هذا العلم بيكون بجمع البيانات واستخلاص المعلومات عن كل مريض، طبعا بالإضافة لوضع نقطة مكان سكن كل مريض. فبصير احنا عندنا مجموعة نقاط بنرفعهم على خريطة، بيظهر عندنا خريطة انتشار المرض. نقدر احنا نحدد نعرف وين النقاط اللي فيها كثافة أكثر، معناته في أشخاص مصابين أكثر. فمن خلال هاي الخريطة قدرنا نحدد انتشار المرض. فلاحظنا انه انتشار المرض كدس في منطقة فيها خزان مياه، فبتم الكشف الميداني على منطقة الخزان المياه، وبعد الفحص تبين انه هذا الخزان قريب من منطقة او قريب من حفرة صرف صحي او مقبرة، او مثلا في جنبها مصنع بخرج مخلفات غير صحية بتوصل لخزان المياه، والمياه بتوصل للمستفيدين من هاي المياه. طبعا بهذا المثل السريع نقدر احنا نعرف اهمية التحليل المكاني لكل مهتم في الجي اي اس. وفي عنا مثلا مثال سريع، في عنا شارع ضيق بسوي أزمة مرورية كبيرة صباحا. ترغب البلدية في توسيع هذا الشارع، وبدها تعرف انه قبل ما توسعه بشكل عملي بدها تعرف البلدية تأثير توسع الشارع على قطع الأراضي والممتلكات اللي بتتقاطع مع الشارع بعد التوسيع. طبعا بيتم عملية التوسعة من خلال أداة اسمها البفر زون، اللي هي إنشاء حرم مكاني. طبعا احنا بنقدر نضغط عليها من هون إنشاء حرم مكاني، ننتقل إلى وصف وفهم هاي الأداة. نقدر احنا نستفيد نقرأ جميع المدخلات والمعاملات اللي يجب إدخالها في الأداة بفر. نرجع على المقال. طبعا هذا المقال راح يكون وضع رابط هذا المقال في وصف الفيديو للمراجعة. إذا بعد ما نقوم بإنشاء حرم مكاني للشارع، نقدر إحنا من خلال أداة الانترسكت نعرف شو بتقاطع الشارع مع قطع الأراضي، وبعد ذلك بيتم مناقشة المناطق المتأثرة اللي هي بتكون مثلا أصحاب محال تجارية، سكان المنطقة. بهاي الطريقة بنقدر إحنا نحل مشكلة. أما بالنسبة للمصطلح الموائمة، يعني أفضل يعني أنسب مكان لإنشاء مشروع
ضمن معايير وشروط بضعها الخبراء. معناته احنا لما نختار مكان مدرسة مثلا او دفاع مدني او مركز شرطة، في عنا الشروط ومعايير، هذا اللي بيتم وضع هذه الشروط خبراء في هذا المجال. طبعا من خلال البرنامج او من خلال برامج الArcGIS بيتم التعبير عن هاي المعايير بمصطلح اسمه الويت اللي هو الوزن. طبعا هذول المعايير بيكونوا اما بيانات متجهة فيكتور، واغلبها طبعا طبقة استخدام الاراضي اللاند يوز، او مثلا طبقة نقطية تتمثل في قيم الخلايا. وهذه القيم هي يعني الراستر في له خلايا، هاي الخلايا او هاي القيم الخلايا بيتم استخدامها في اداة اسمها التراكب المرجح لاختيار افضل مكان مناسب للمشروع من خلال استخراج بيانات راستر فيها تصنيف للمناطق من 1 ل10، والقيمة الخلية اللي بتساوي 1 هي افضل اشي، والقيمة الخلية رقم 10 هي اسوأ المناطق او لا ينصح فيها. في عنا تحليل الموائمة المكانية، يعني احنا بعد ما شرحنا 3 كلمات التحليل والمكان والموائمة، هلا بدنا نشرح التحليل الموائمة المكانية كمصطلح. اذا هذا التحليل بنستفيد منه لتطبيق الكثير من الخطط ومتابعة عمليات التخطيط بهدف توفير وقت وجهد وحل المشاكل. لتوضيح اكثر هذا نوع من انواع التحليل بدنا نذكر بعض الامثله على تحليل الموائمه المكانيه. احنا بنقدر نحلل شبكات الطرق من خلال انشاء مجموعه تحليل الشبكه النتورك داتا سيت. ايضا نقدر احنا ندخل على النتورك داتا سيت ونفهمها ونتعلمها من خلال هذا المقال. ايضا في عنا نقدر احنا من خلال شبكات الطرق تحليلهم بتم اختيار افضل طريق، وبنقدر نعرف وين الخدمات اللي بتوصل. فاحنا هيك وصلنا لاختيار افضل طريق. في عنا تحليل شبكة الصرف الصحي، الشبكة الهندسية الجيومتريك نتورك، بتم اختيار افضل الشبكات من نقطة المصدر الى المشتركين في الخدمة من حيث السرعة مثلا. فهيك احنا حللنا موائمة مكانية لشبكات الصرف الصحي. نقدر ايضا احنا نحدد اماكن احواض اودية التصريف البيزن للمياه بناء على تضاريس المنطقة، ومن خلال استخدام التحليل الهيدرولوجي. نقدر ايضا نضغط عليها تحليل الهيدرولوجي ونقدر نتعلمه من خلال هذا المقال. نقدر نعثر على افضل مواقع لاقامة مشاريع ضخمة إلها معايير وشروط مهمة، مثل انشاء مكب نفايات يخدم مدينة كبيرة. ايضا افضل الاماكن لانشاء مدرسة، مستشفى، مركز شرطة، مركز دفاع مدني، ومول تجاري او سلسلة مطاعم. هيك احنا وصلنا لتعريف مصطلح تحليل الموائمة المكانية من خلال الامثلة النظرية. وقبل البدء في الشرح العملي يجب التعرف على اهم الادوات المستخدمة في تحليل الموائمة المكانية. قبل استخدام الأدوات يجب ضبط بيئة العمل وخطواتها من خلال تحديد أماكن الحفظ، وأي مخرج يجب أن يكون له اكستنت معين. يعني إحنا مثلا بدنا نعمل تحليل في بوردر معين أو في باوندري معين، فإحنا ما بهمنا المناطق البرة هذا الحد، إحنا بهمنا المناطق الداخل هذا الحد فقط. بالإضافة يجب توحيد حجم الخلايا المخرجة، يعني أي مخرج راستر إحنا بنوصله يجب تحديد السيل سايز لكل مخرج راستر. خلونا نتعرف كيف احنا بنضبط الانفايرومنت لأي مشروع او خطة او عمل دراسة عند استخدام تحليل الموائمة المكانية. نفتح الارك ماب، بنروح على هاي القائمة الجيو بروسيسنج، بننزل على الانفايرومنت، بفتح عنا هاي الواجهة، بنروح على اول خيار الورك سبيس، نختار جيو داتابيس معينة، يعني نختار هاي الجيو داتابيس، وبنفس الطريقة بنختار في المربع الثاني نفس قاعدة البيانات. هيك احنا اي مخرج راستر او فيكتور او اي نوع من انواع التحليل او تيبل مثلا، اي اشي مخرج بده ينحفظ داخل هذا المسار. في عنا ايضا في القائمة الخاصة بالاكستنت. طبعا قبل اختيار الاكستنت موجود احنا عندنا طبقتين، طبقة منطقة الهدف وطبقة وارتفاع ونموذج ارتفاع رقمي. فاحنا الاكستنت بده يكون حسب الدم
الموجود عندنا، او مثلا منطقة الهدف نقدر احنا نختار يا هاي الطبقة تنتين نفس الحدود ونفس الحد. نختار منطقة الهدف، الاكستنت اللي هو البوردر اللي لونه ازرق. السناب راستر بنختار طبقة الدم. نغلق هذه القائمة، ننزل على القائمة الخاصة بالراستر اناليسيز. طبعا حجم الخلايا السيل سايز، بدنا نوحد اي مخرج من الراستر ويكون حجم الخلية نفس حجم الخلايا الموجود في طبقة الدم اللي هو 2. حجم الخلية الموجود في طبقة الدم هو 2 متر. بهاي المنطقة نتركها افتراضية زي ما هي موجودة. يعني في عنا احنا اكتر من خيار، بس خلينا زي ما هو convert units. والماسك بنختار طبقة يا الهدف يا الدم، كلاهما بزبط. هاي اخترت انا الماسك عبارة عن الدم. بعدها بنعمل اوكي. طبعا في احنا اعدادات ثانية مثل الكوردينيت سيستم. مثلا احنا بنقدر نختار انه الكوردينيت سيستم يكون نفس منطقة الهدف. نظام الاحداثيات البالستاين جريد. في اعدادات اخرى يمكنكم التعديل عليها، خاصة مثلا في الحقول، في الجيو داتابيس. المهم اهم اشي هدول القوائم الورك سبيس والاكستنت والراستر اناليسز. نعمل اوكي. احنا هيك ضبطنا بيئة العمل. الادوات، في عنا اول اشي اداة الميل. هلا شرح هاي الادوات راح يكون عملي. طبعا انا في هاي المقال بتقدروا انتوا يعني تعتبروا هاي المقال هو عبارة عن مرجع. بعد ما تحضروا هذا الفيديو حتى النهاية وتفهموا هذا الفيديو بكون عندكم المرجع اللي هو هذا المقال. في شرح جميع الادوات، بمعنى انا راح استخدم الاداة سلوب الميل. بقدر اضغط على اللون اخضر مثلا بنكل على هاي الصفحة اللي هي بتشرح اداة السلوب، بالاضافة للمسار تبعها سلوب تول راستر سيرفيس تول سيت 3D اناليست تول بوكس. يعني وين هي موجودة الاداة سلوب. طبعا في لها موجودة في مكان اخر في السبيشال اناليست تولز، موجودة ايضا في ال 3D اناليست تولز. اداة اخرى مثلا احنا بنقدر الاداة البوليجون تو راستر نضغط عليها ونقوم بالقراءة عن هاي الاداة ونفهم جميع المعاملات اللي يجب ادخالها. هاي موجودة بصندوق التحويل اللي هي بوليجون تو راستر. ليتم شرح طرق استخدام الادوات بالترتيب نرجع على الارك ماب، نروح على قاعدة البيانات المطلوبة، نعمل رايت كليك نيو تول بوكس، وبداخل هذا الصندوق بنقوم بعمل نيو وموديل. طبعا كيف انت تقوم بانشاء موديل وكيف تفهم جميع عناصر ومكونات اي اداة موجودة عندنا، بمعنى نفتح اي اداة الكليب مثلا، في عندنا هون معاملات يجب ادخالها. عشان تفهم جميع هاي المكونات الافضل يتم مشاهدة فيديو خاص في كيف تقوم بإنشاء الموديل بيلدر وكيف تتعرف على جميع مكونات أي أداة. راح يتم وضع وصف فيديو شرح الموديل ومكونات كل أداة في وصف هذا الفيديو. بعد ما عملنا نيو موديل عندنا خطوات. في عندنا أدوات بنقوم باستخدامها بالترتيب. أول أداة سلوب، نقدر احنا من هذا الصندوق او من هذا الصندوق، مثلا السبيشال اناليست تولز. بعدها بنروح على السيرفيس، بعدها بنروح على سلوب، وبنختار الدم. طبقة الدم نربطها في هاي الأداة السلوب. بعدها بنعمل رن. مجرد ما عملنا احنا رن، اسم الطبقة المخرجة سلوب دم 1. لو رحنا على الكتالوج بنلاحظ هاي الطبقة ظهرت عندنا سلوب دم 1. لماذا؟ لأنه احنا قمنا بضبط إعدادات بيئة العمل الخاصة بمشروع اختيار أفضل مكان لإنشاء سلسلة مطاعم.
نبلش الشرح العملي. نتعرف على جميع الطبقات الموجودة عندنا. في عندنا منطقة الهدف أو منطقة الدراسة البوردر الأزرق. في عندنا نموذج ارتفاع رقمي، أقل ارتفاع 745 وأعلى ارتفاع 841. في عندنا طبقة خطية اسمها دينجر، نقوم بتوضيحها. سوف أقوم بإضافة صورة جوية لهذه المنطقة. بعد ما قمت بإضافة الصورة الجوية، في عندنا منطقة الهدف اللي هي المنطقة اللون الأزرق، وفي عندنا الطبقة خطية اسمها منطقة خطرة. يعني أنا لما أجي بدي أختار مكان مطعم يجب أن تكون بعيدة عن الخط الأحمر. ليش؟ لأنه تعتبر هاي المنطقة منطقة أمنية. مثلا ما بنفع أنه أجي أبني بالقرب من منطقة أمنية. إحنا طبعا الشروط والمعايير راح يتم وضعهم بشكل افتراضي بهدف التعلم وفهم تحليل الموائمة المكانية. إذا أول طبقة اللي هي الطبقة خطية مش لازم يكون جنبها في مطعم. بعدها في عنا طبقة المصانع. في عنا طبقة نقطية، نختار اللون الأحمر لأنه ممنوع يكون المطعم بالقرب من مصنع. المصانع الموجودة عندنا في هاي المنطقة. أيضا هاي طبقة المصانع أنا وضعتها يعني بشكل برضو افتراضي بهدف التعلم. في عنا طبقة خاصة في أماكن الترفيه، يعني منتزه أو حديقة أو مدينة ملاهي، تم وضعها باللون الأخضر. والأفضل أن يكون المطعم يتم إنشاؤه بالقرب من أي منطقة ترفيهية، ويكون يبعد عن منطقة عن حدود مصنع معين. في عنا طبقة اللاند يوز. طبعا طبقة اللاند يوز فيها 3 أنواع من الاستخدامات: زراعي ومنطقة فراغ ومناطق مبنية. طبعا أنا طبقة اللاند يوز للتوضيح بدي أعمل عليها ترانسبرنسي، يعني شفافية، خليها 70%. بالإضافة للسيمبولوجي اختار المنطقة الزراعية باللون الأخضر، الفراغ باللون البني أو خلينا هذا اللون، المنطقة المبنية بهذا اللون. طبعا المنطقة الزراعية يعني أراضي زراعة. منطقة فراغ كويسة، بتكون منطقة الفراغ مناسبة لإنشاء مطعم، لكن المنطقة الزراعية لا يفضل. والمنطقة المبنية برضو كويس إنه الواحد يبني مطعم داخل منطقة مبنية مثلا. طبعا اللاند يوز فيها دومين أو فيها عفوا سب تايب، يعني فيها تصنيف فرعي. الرقم 1 يعني منطقة زراعية، ورقم 2 فراغ، ورقم 3 اللي هي مبنية. أيضا تحديد هدول اللاند يوز أنا قمت بوضعه بشكل افتراضي بهدف التعلم. في عنا طبقة الشوارع. في عنا طبقة الشوارع بهذا الشكل، اللي هي الشوارع الرئيسية والشوارع الثانوية. شوارع من صنف ألف وشوارع من صنف ب فقط. ويفضل إنشاء أي مطعم بالقرب من شوارع من تصنيف ألف أو ب. طبعا في شوارع جيم ودال، لكن أنا الطبقة اللي عندي فقط فيها شوارع تصنيفها ب وشوارع رئيسية تصنيفها ألف بهذا الشكل. نبدأ بخطوات التحليل الموائمة المكانية لتحديد أفضل مكان لإنشاء سلسلة مطاعم. مقصود بسلسلة مطاعم يعني مطعم ضخم، مش محل صغير نعمله مطعم، لا، يكون مثلا مطعم كبير ضخم بيخدم كثير ناس. نرجع على الموديل اللي احنا قمنا بإنشائه، نكبس عليه، نضغط رايت كليك وعلى إيديت. أول أداة استخدمناها اللي هي سلوب. بعد ما أخرجنا خريطة الميول من نموذج ارتفاع رقمي، في عنا الأداة الخاصة بالتحويل البوليجون تو راستر. هاي الأداة بنستخدم فيها طبقة استخدامات الأراضي. لو رحنا على الأرك ماب، في عنا طبقة اللاند يوز بنحطها داخل الموديل، بنروح بنختار
من صندوق التحويل تو راستر، بنحكي له البوليجون، يعني البوليجون يصير راستر. نعمل ربط، بعدها رن. ظهرت عنا الطبقة، هي موجودة عنا بهذا الشكل، يعني هي راستر. بعدها بنرجع على الأداة رقم 3. في عنا مسار المسافة، الباث ديستانس. إذا ما بتعرف شو يعني هاي الأداة، تقدر تكبس عليها وتقرأ جميع معلومات هاي الأداة. طبعا هي بيتم من خلالها إنشاء مناطق القرب والبعد عن المعالم والظواهر الجغرافية الموجودة في الطبقات. الشرح العملي أفضل في فهم هاي الأداة. يعني خلينا ناخذ مثال سريع. طبعا وين موجودة هاي الأداة؟ موجودة في صندوق السبيشال أناليست تولز. بعدها بنروح على مجموعة أدوات خاصة بالديستانس في المسافة. في عنا الباث ديستانس. طبعا في عنا كمان أداة هاي اللي فوقها الخاصة في المسافة الإقليدية، أيضا تعطي شبيهة من هاي الأداة الباث ديستانس، لكن الأفضل استخدام هاي الأداة مسافة المسار. إذا نسحب هاي الأداة الباث، ندخلها داخل الموديل. طبعا إحنا بدنا نقوم عمل مسار للمسافة لطبقة الشوارع، أيضا لأماكن الترفيه وللمصانع وللخط الخطر اللي مش لازم نبني جنبه. نبدأ في الشوارع، نوصل هاي الشوارع في الأداة. بعدها بنعمل رن، رايت كليك ورن. لفهم هاي الأداة بنضغط هون على اللون الأخضر رايت كليك، نحكي له add to display، يظهر على التيبل اوف contents. هاي ظهر عنا الطبقة، هاي الشوارع في جميع الطبقات. نميز بس الشارع بلون أفضل، نخليه لون أخضر، ونكبر الحجم. نلاحظ في طبقة الباث ديستانس في عنا عدة خيارات، من 0 ل26 مقصود فيها المسافة من 0 ل26 متر. هذا اللون خلي مثلا نغيره نحط لون أخضر. هاي المسافة اللي هي من 0 ل26. اللون البرتقاني بيكون من 26 ل52، وهكذا. أتوقع أنه فهم هاي الأداة وصل. نرجع للموديل لاستكمال الدرس. نفس الطريقة نقدر إحنا نجيب هاي الأداة ونحطها هون. بعدين نعمل لهاي الأداة كنترول سي يعني نسخ، كنترول في، هاي لصقناها، كمان مرة لصق. تمام. طبقة أماكن الترفيه بنفس الطريقة، والمصانع والطبقة الخطية. بعد ما وصلنا الطبقات في الأداة، نعمل رن. بعد الانتهاء من أداة المسافة، تحديد المسافات، بنروح على المقال. في عنا إعادة التصنيف الريكلاسيفاي، مقصود فيها في عنا إحنا مخرج من عند المخرج من طبقة المسافة. بهاي الطريقة موجود عنا أكثر من تصنيف، فإحنا بدنا نعيد تصنيف الخلايا. بدل ما يكون عنا من 0 ل26 يصير رقم 1 2 3 4 5 لنوصل رقم 10. هذا المقصود في الأداة إعادة التصنيف. طبعا احنا بدنا نعمل إعادة تصنيف ريكلاسيفاي لكل طبقة راستر. عندنا أول طبقة راستر اللي هي السلوب الميل. عشان نوصل لهاي الأداة الريكلاسيفاي في عنا مجموعة أدوات خاصة بالتصنيف موجودة عنا هون.
نختار ريكلاسيفاي. طبعا نعملها كنترول سي كوبي ونكون بلصقها. لازم يكون عندنا 6. هاي عندنا 5، في عندنا احنا 6 طبقات، هيك 6 طبقات. نكون بربطهم في المخرجات. بعد ما ربطنا جميع المخرجات بهاي الأداة، نعمل دبل كليك على أول أداة أو أول طبقة موجودة عندنا، نعملها إعادة تصنيف اللي هي السلوب. لما نضغط دبل كليك بيجينا إعدادات هاي الأداة. في هذا المربع موجود عندنا أرقام، يعني مسافته من 0 ل3 بعطيه رقم 1، من 3 ل6 2. احنا بنقدر نغير هذا التصنيف. ندخل على المربع الموجود عندنا كلاسيفاي، ونكون نختار عدد الفئات 10. نقدر مثلا طريقة نختارها الإيكوال اللي هي يعني فئات متساوية، وعدد الفئات 10. نعمل اوكي. هيك احنا صار في عنا 10 فئات. نعمل اوكي. اما بالنسبة لطبقة اللاند يوز، انه في عنا حقل اسمه لاند يوز يجب اعتباره في انشاء طبقة الراستر. احنا نقدر هون نكبس دبل كليك على البوليجون تو راستر، ونختار الفاليو فيلد، نختار لاند يوز. طبعا هذا الاسم مكرر، فالافضل انه احنا نكون بانشاء اسم اخر، نحط رقم 2. بعدها نعمل اوكي. بعدها نعمل رن. بعدها بنروح على الأداة الريكلاسيفاي الخاصة في اللاند يوز، نعمل دبل كليك. بعدها بنتأكد جميع القيم الموجودة عندنا 1 و2 و3. هي 1، هون 2، هون 3. طبعا شو المقصود في رقم 1 و2 و3؟ اللي هو خاص في السبتايز، التصنيف الفرعي اللي أنا كنت بإنشائه. طبعا لمعرفة كيف أنت تعمل برمجة خاصة بالتصنيف، بمعنى انك تحكي لقاعدة البيانات او لاي طبقة موجودة داخل هاي قاعدة البيانات، رقم 1 يساوي اراضي زراعية، رقم 2 اراضي فراغ، رقم 3 اراضي مبنية. راح يتم في وصف هذا الفيديو وضع رابط الدرس الخاص بشرح طريقة انشاء السبتايلز. اذا عندنا رقم 1 اللي هي الاراضي الزراعية، لا ينصح الانشاء فيها، معناته نعطيه رقم 10، الفاليو تكون 10. أما رقم 2 اللي هي الأراضي الفراغ، ضروري البناء عليها، نعطي رقم 1. والأراضي أو المناطق المبنية بتكون أيضا يا رقم 1 يا رقم 2. خلينا نعطيها هاي رقم 2 للأراضي المبنية. طبعا بالنسبة لهذا المكان، مكان الإخراج، طبقة اللاند يوز بعد التصنيف، نغير الاسم نخليه رقم 2. بعدها أوكي. نعمل رن. نشاهد هاي الطبقة. إذا عندنا القيم اللي رقمها 1 بتمثل أراضي الفراغ، أما الأراضي رقم 2 اللي هي اللون الأزرق اللي هي المناطق المبنية. نرجع على الموديل. بعد ما خلصنا إعادة تصنيف طبقة الاستخدام الأراضي، عندنا طبقة الشوارع. نضغط دبل كليك على أداة إعادة التصنيف الخاصة بالشوارع. قريب من الشوارع يفضل، معناته رقمه 1 صحيح. رقم 10 مش موجود عندنا. بنروح على الكلاسيفاي، بنزود عدد الفئات 10. نختار الطريقة اللي هي بشكل متساوي، نعمل اوكي. في عنا اي رقم 10 ابعد اشي لا ينصح، واقرب اشي رقم 1. اوكي. بعدها بنعمل رن. مناطق الترفيه بنفس الطريقة،
بدنا احنا يكون المطعم او المشروع بالقرب من اماكن الترفيه. نضغط هون عدد الفئات، الطريقة، ثم اوكي، بعدها رن. اما طبقة الفاكتور اللي هي المصانع، بدنا احنا يكون المشروع بعيد عن مناطق المصانع، اي منطقة فيها مصنع يكون بعيد عليها. نعمل دبل كليك على اداة الريكلاسيفاي الخاصة في المصانع، نصنفهم عدد 10 فئات. قريب من المصانع لا يفضل، رقم 1 احنا عنا يفضل، معناته هون في عنا خطأ في التقييم او خطأ في المعيار. احنا بدنا نعكس انه القريب يكون رقمه 10، بدل ما نحط هون 10 مثلا وهون 9 وهون 8، نقدر احنا من خلال هذا المربع نعكس القيم. نضغط عليه، بصير عندنا القريب من المصانع لا ينصح او لا يفضل او غير مناسب لاختيار افضل مكان. ورقم 1 قيمة الخلية رقمها 1 بتكون بعيدة عن هذا المصنع، وهي المطلوب او هي الافضل اشي، بكون افضل مكان لانشاء المشروع انه يكون بعيد عن المصانع. نعمل اوكي. عندنا اخر طبقة اللي هي طبقة الخط، اللي هي بتمثل منطقة امنية ممنوع انشاء فيها المطاعم. نروح على الريكلاسيفاي الخاص بهاي الطبقة الخطية، ونقوم بإعادة تصنيفهم 10 فئات، ثم اوكي. بعدها بنعكس القيم، يعني احنا رقم 1 اللي هو افضل اشي اقرب اشي، لا احنا اقرب اشي على هذا الخط لازم يكون رقم 10. نضغط على هذا المربع، ابعد مسافة رقمها 1 صحيح. نضغط على اوكي ثم رن. نعمل الجميع رن، نتأكد من الأداة ريكلاسيفاي إنه الجميع الطبقات معمولها رن. طبعا هاي أنا الطبقة عامل عليها رن، إذا عملت كمان مرة رن شوفوا شو بصير، بستبدل القديم بالجديد عادي، يعني ما في ولا أي مشكلة. إذا إحنا عملنا هاي وهون برضو أنا عملت رن، هيبدأ أعمل كمان مرة رن، بستبدل المخرج القديم بالجديد عادي. وصحيح لو ضغطنا عليها وشفنا المخرج علامة تعجب، لكن بتتم هاي العملية، فبتتم هاي العملية باستبدال القديم بالمخرج الجديد. بعد أداة إعادة التصنيف، في عنا أداة اسمها الويتد اوفرلاي، يعني التراكب المرجح، وهي اللي بتعبر عن الملائمة المكانية. بتتم هاي الأداة من خلال دمج جميع المخرجات الراستر اللي تم إخراجهم من طبقة إعادة التصنيف. إذا إحنا في عنا جميع هدول المخرجات، جميع هدول المخرجات الستة نشبكهم بالأداة اللي اسمها weighted overlay. بنروح على السبيشال اناليست تولز، بنروح على صندوق ادوات الاوفرلاي، نختار أداة الوزن او أداة التراكب المرجح. بنقوم بربط جميع المدخلات الست راستر داخل هاي الأداة بهاي الطريقة. بعديها نضغط دبل كليك على الأداة. طبعا خلينا احنا نسكر او نضغط على هدول الأسهم ونفهم شو المقصود بهدول الفئات الموجودة عندنا. طبعا هدول الفئات الموجودة عندنا بالترتيب كما هو ظاهر عندنا. أول فئة هون اللي هي خاصة بالدم، الفئة الثانية الخاصة باللاند يوز، والفئة الثالثة خاصة بالشوارع، وهكذا. المقصود بهاي الطبقة انه احنا المعايير والشروط اللي بوضعها الخبراء في اختيار افضل مكان لانشاء اي مشروع، بدنا نقوم بوضع هذه الشروط داخل هاي الفئات بالنسبة المئوية، يعني مجموع نسبة هذه الطبقات او هذه المدخلات بده يكون 100%.
مثلا احنا عندنا خارطة الميول. الميل شو المقصود فيها؟ ميل الأرض، يعني إنه الأفضل يكون البناء في منطقة مستقيمة مش منطقة منحدرة. نعطيها رقم 10%. أما بالنسبة لللاند يوز نعطيه 25%، لأنه مهم جدا طبقة اللاند يوز. طبعا هذا شغلات احنا طبعا أنا حطيتها افتراضية من عندي مش من الخبراء. أما لكن التطبيق على أرض الواقع كموظف في البلدية مثلا بده يستعين بالمعايير اللي وضعوها البلدية. أما طبقة الشوارع الرودز نعطيه 20%. وطبقة الأماكن الترفيه 15 على سبيل المثال. وطبقة المصانع والخط الدينجر أو الخط الخطر، يعني المنطقة الأمنية اللي مش لازم يتم فيها إنشاء مطعم، برضو 15 و15. طبعا لما يكون الرقم لا يساوي 100، مثلا هون هي 17، بيظهر عندنا هون إشارة الإكس الأحمر. ظهر هذا الخطأ لأنه مجموع المعايير لا يساوي 100. هيك مجموع المعايير أصبح 100. بنروح على القيم أو الخلايا اللي راح تظهر من 1 ل10. احنا ما يعني بدناش من 1 ل9، احنا بدنا تصنيف يكون من 1 ل10. بنكتب احنا from 1 ل10 باي 1. فهيك احنا حددنا من 1 ل10. لو رجعنا على المقال وشوفنا الصورة الموجودة عندنا في البداية، في عنا هون 8 قيم، مع انه انا في اخراج هاي الصورة حطيت 10 قيم. القيمة رقم 1 مناسب جدا ومناسب، رقم 2 بعدها جيد جدا جيد مقبول. لكن لماذا لم يظهر القيمة رقم 9 و10؟ لأنه 9 و10 أصلا من خلال هذا التحليل ما ظهر عندي أي مناطق راح تأخذ 9 و10. نرجع على الأرك ماب. بعد ما عملنا هاي جميع المدخلات صحيحة، نضغط على أوكي. بعد ما نعمل رن، بعدها نعمل اد تو ديسبلاي عشان نلاحظ المخرج من هاي طبقة الموائمة المكانية. نغلق جميع هدول الطبقات. نلاحظ عنا هاي الخريطة ظهرت عنا فيها توزيع. في عنا منطقة 1 و2 و3 و4 و5 و6. إذا ظهر عنا احنا 6 تصنيفات. مع العلم احنا قمنا بإدخال 10 تصنيفات، لكن التصنيف رقم أو حجم الخلايا اللي بده يكون رقم 7 و8 و9 و10 ما ظهر عنا في التحليل. ممكن انت تعملها، تغير في المعايير، تغير في النسب والشروط الخاصة تظهر. يعني لو رجعنا على هاي الأداة ورحنا على الويتد، بدل الميل هون 10 خليناها 5، وهون 20، ضفنا مثلا هون 10، غيرنا الاسم. أنا هي غيرت بالمعايير شوية. بعدها نعمل رن ونشاهد المخرج. المخرج طلع عنا هون صار في عنا 7 فئات، أما اللي قبله 6 فئات. هيك أنا بتوقع إنه الصورة وصلت بالنسبة للمعايير والشروط، وليش إنه إحنا حطينا 10 فئات وظهر عنا 7 فئات أو 6 فئات. نعمل ريموف لهاي الطبقة. نرجع على الموديل، نختار الأوزان اللي إحنا وضعناها. إنه هون 10، واللاند يوز 25، وهاي نخليها 15. نختار هون رقم جديد، هاي 3، ونحذف الموجود عندنا هون. نعمل رن. المخرج هو 6 فئات كصورة بدائية. وبالنظر على هذا المخرج الراستر بقدر أنا أفهم وين المناطق المفيدة المناسبة لإنشاء أي مشروع أنا حطيته حسب المعايير الموجودة. لتسهيل عملية فهم هاي المخرج أنا بقدر أقوم بعمليات معينة باستخدام أدوات بتساعدنا في المخرج الأقل من المخرج الموجود. بمعنى أنا بقدر أستخدم الأداة set null
والأداة الكوين، والأداة الماجوريتي فلتر عشان أنا أخفف هذول القيم. خلينا نجرب أول أداة اللي هي set null. شو المقصود فيها؟ لو رحت جبت هاي الأداة بنفس السبيشال اناليست تولز، في عندي الكونديشنال اللي هي الشروط، مجموعة أدوات الشرط، في عندي الست نل. طبعا هاي الأداة أنا بحكي لها التعبير اللي راح أوجده في هاي الأداة. هاي نعمل ربط عفوا على هذا المخرج ونعمل دبل كليك، فأنا في عندي تعبير معين لازم أقوم بوضعه. المخرج من هاي الأداة بيكون عكس هذا التعبير. يعني أنا مثلا ما بدي تظهر المناطق اللي هي مثلا رقم 4 فيها القيم يعني غير مناسبة أو مقبولة مثلا نوعا ما بديش أنا تظهر عند المناطق المقبولة يعني نعمل أور، أو المناطق الغير مناسبة مثلا أنا ما بدي إياها تظهر، يعني 4 و5 و6 أنا هدول المناطق ما بدي إياهم يظهروا. نعمل أوكي. بالاعتماد على طبعا بالاعتماد على إيش؟ طبعا بالاعتماد على آخر مخرج عنا اللي هو الويتد ريكلاسيفاي. مهم جدا اختيار هاي الطبقة المخرجة من هون. هاي نقدر احنا من اللون الأخضر ويتد ار اللي هي الاختصار، هي موجودة عندي. أنا هيك تأكدت إنه وضعت في هذا المعامل الطبقة المطلوبة. نعمل أوكي. نعمل run ثم add to display. هاي ظهر عندي أنا 1 2 و3 4 و5 و6 من هاي الطبقة. ليش ما ظهروا؟ لأنه أنا في الأداة عرفت له إنه ما تظهر لي 4 و5 و6، فأنا هيك صار في عندي سهولة بالفهم أكثر. لو عملت مثلا شفافية على هذا الراستر، أخليها 70% مثلا، وفتحت الصورة الجوية، أنا بقدر خلص أعرف. خلي هذا بلون أقوى، ورقم 2 لون أقل بيختلف عن اللون. خلينا مثلا لون أسود. نعلي الشفافية، خلي بدل هي 70 نوطيها على 50. هون لون أصفر. طبعا بهذا الترميز أنا في عندي 3 قيم خلايا، في عندي رقم أو 3 فئات، في عندنا 1 و2 و3. رقم 1 أفضل إشي، 2 مقبول، رقم 3 لا ينصح. مثلا لو رحنا إحنا على المناطق الرقم 1 نشوف المناطق اللي فيها رقم 1، هاي عند المنطقة هون مثلا، فأنا بقدر أدرس هاي المنطقة لأقوم بإنشاء مشروع معين. لنفرض مثلا مطعم زي ما تحدثنا في بداية هذا الفيديو. هاي المنطقة هون من خلال الصورة الجوية بيظهر عندنا إنه هاي المنطقة مناسبة أيضا، لأن هاي في عنا شارع رئيسي وفي عنا منطقة سكنية والأرض غير زراعية، فيعني نتيجة منطقية نوعا ما. نروح على منطقة تانية. طبعا المنطقة المناسبة جدا جدا فقط في هاي المنطقة اللي هون. المنطقة الأقل من المناسبة نقدر مثلا احنا نقوم بإنشاء المشروع في هاي المنطقة اللي لونها أسود وبهاي الطريقة. إذا نرجع على الموديل بعد ما خلصنا على الأداة الست نال. طبعا احنا بنقدر أيضا نستخدم أداة ثانية اللي هي الكون. تظهر لنا هاي الأداة فقط قيمة واحدة أو أكثر بهاي الطريقة. أنا بقدر أجي أربط المخرج اللي هون بالكون، نعمل دبل كليك على هاي الأداة. الإكسبريشن طبعا لازم أنا أكتب الفاليو مثلا أكبر من أو يساوي رقم 2، بالاعتماد على أنه مخرج، بالاعتماد على المخرج الموجود عندنا هون.
اللي هي الويتد ريكلاسيفاي. نعمل اوكي. طبعا لما اعمل اوكي راح يظهر عندي القيمة رقم 1 والقيمة رقم 2، او عفوا انا لازم احط هون انه الفاليو اصغر او اقل من 2. يعني رقم 2 ورقم 1 يظهر فقط. بعدها بنعمل رن، نعمل اظهار لهاي الطبقة add to display، ونشاهد هاي الطبقة. عندنا لونين اللي هو الواحد ورقم 2. هاي الزوم تو. مناطق رقم 1 اللون البنفسجي مناسبة جدا، ورقم 2 بتيجي بعد المناسب بشوي. اما بالنسبة للأداة الماجوريتي فلتر اللي يفضل استخدامها او يمكن استخدامها او لا، يعني في حال احنا كان عندنا الكون محطوط بهذه الطريقة 4 بدون يساوي، او خلي اليساوي نغير الاسم عشان ما يستبدل القديم بالجديد. نغير الاسم، بعدين نعمل اوكي، نعمل رن. عندنا 4 تصنيفات من 1 ل4. لو استخدمنا الأداة موجودة في هاي مجموعة الأدوات اللي موجودة عندنا هون، هاي ماجوريتي فلتر. بعدها نربط المخرج في الأداة، نعمل دبل كليك، نختار هون يفضل اختيار الخيار الثاني بدل 4 8. نعمل اوكي، نعمل add to display بعدها run. بعد ما اظهرنا المخرج من هاي الأداة بدنا نقدر نفهم شو الفرق بين استخدام هاي الأداة وبدون استخدامها. طبعا الفرق بنلاحظه لما يكون منطقة الدراسة كبيرة جدا جدا، يعني احنا عندنا هون منطقة صغيرة فمش كثير الفرق. لكن اذا احنا فتحنا الاتريبيوت وفتحنا على الكون ايضا وبين اتريبيوت تيبل، الاختلاف في العدد الموجود عندنا هون مثلا 15200 رقم 2، هون رقم 2 عندنا 15106، وهون 200. فالاختلاف مش كثير يعني، وما استفدناش كثير من هاي الأداة. هذه بس يفضل استخدامها في المناطق الكبيرة وفي القيم الكبيرة بتم جمع القيم الأغلبية. طبعا عشان تقرأوا بشكل نظري عن هاي الأداة نقدر احنا نفهمها. مثلا هاي نضغط على فلتر الأغلبية الماجوريتي فلتر، نقرأ على وصف هاي الأداة. يستبدل الخلايا في البيانات النقطية اللي هي الراستر بناء على غالبية الخلايا المجاورة لها. عشان هيك احنا شفنا في اختلاف بسيط بين الخلايا اللي رقمهم 2. فالأفضل استخدامها لما يكون المساحات كبيرة جدا. آخر أداة الأفضل أنه نستخدمها اللي هي راستر تو بوليجون. يعني احنا الراستر المخرج عندنا بدنا نحوله لبوليجون. طبعا ليش احنا بدنا نقوم بتحويله؟ لأنه بدنا نحصل على مضلعات ومساحات بناء على قيم الخلايا المخرجة ليتم تحليلها والبدء باختيار أفضل الأماكن لإنشاء المطلوب عشان نوصل للهدف اللي احنا بدنا اياه اللي هو السبيشال سوتابيليتي اناليسيز. اذا نرجع للموديل، بنروح على ادوات التحويل from raster. في عنا اشي اسمه او في عنا اداة اسمها raster to polygon. طبعا انا الافضل انه الراستر تو بوليجون نحذف في الماجوريتي فلتر. المخرج انا عندي المخرج من الكون اللي هو 4 قيم، فأنا بدي أخرج بس بدي أستخدم بس ال4 قيم. نربط المخرج في أداة الراستر تو بوليجون، بعديها دبل كليك على الأداة، نحكي له أنا الحقل المناسب اللي بدي تحول عليه للبوليجون اللي هو اسمه الفاليو. يعني لو رحنا على المخرج هون، ارجع على أداة الكون، رايت كليك اوبن اتريبيوت تيبل، في عنا الفاليو 1 و2 و3 و4. وهذا الحقل ما بلزم، هون الرقم 1 و2 و3 و4 هو ادق وهو افضل، فاحنا بنختار الحقل فاليو. يكون بتنعيم البوليجون
الأفضل يكون بإنشاء مالتي بارت للظواهر الجغرافية والمعالم، يفضل يعني أو حسب الهدف. أنا لا يفضل، عفوا لا يفضل إنه يكون في قطع مالتي بارت. الأفضل إنه يكون جميع القطع سنجل. نعمل أوكي، بعدها ران. بعد التحويل الراستر للبوليجون هون بيبدأ عملية التحليل الخاصة بالخبراء وأصحاب القرار. بمعنى لو عملنا اد تو ديسبلاي للطبقة البوليجون، نعمل تصنيف سريع سيمبولوجي يعني من خلال حقل الخاص في بيظهر عندنا هون الجريد كود اسمه 1 2 3 و4. طبعا رقم 1 مناسب جدا، نكتب عليه مناسب جدا، وهون مناسب، وهون جيد جدا، واخر اشي عندنا مقبول. المناسب جدا هاي نعطيه لون الاخضر، المناسب اقل نختار لون اصفر، اما الجيد جدا نعطيه لون برتقاني، والمقبول نعطيه لون احمر. طبعا سيء جدا ولا ينصح، ما بلزمنا، خلاص احنا فقط من 1 ل4. نعمل اوكي. نقدر احنا نعمل شفافية او حسب الرغبة طبعا. هنخليها 35%. بنقرب على المناطق، لا اكثر من 35، خليها 50، خليها 50%. بس في عنا طبقة لازم انه نكون باغلاقها، هاي الطبقة. ايوه، نتأكد من اغلاق جميع الطبقات، وفقط عندي صورة جوية وعندي طبقة البوليجون. اذا مناسب جدا اللون الاخضر نقدر احنا ننظر فيه، او مثلا اللون الاصفر مناسب، اللون برتقاني ممكن اقوم بانشاء المشروع في هاي المنطقة حسب الرغبة. هيك بكون شغل اصحاب داعمين القرار في البلدية، في وزارة، في اي مؤسسة حكومية، او اي مؤسسة لها خاص بدها تقوم بانشاء قرار معين. حتى يعني ممكن يكون شركة اتصالات، او مثلا بنك. ممكن انه عندنا بنك معين بده يكون في وضع صراف آلي، فحط شروط معينة لموقع هذا الصراف الآلي، وبكون بالنظر على هاي المناطق وبختار المنطقة اللي بشوفها مناسبة. بنفس الطريقة أنا بقدر أرجع على الموديل، وعلى طبقة الست نال أجي أعملها راستر تو بوليجون، وأجي أقدم خريطة ثانية. وهسه راح نتعلم كيف نعمل الخريطة بشكل سريع. واروح على الطبقة نفسها الويتد اوفرلي وحولها لبوليجون، لاختيار افضل الاماكن لانشاء اي مشروع. طبعا نعمل دبل كليك نتأكد الفاليو نعم صحيح، بعدها نعمل رن واد تو ديسبلاي. بعدها بنعمل سيمبولوجي معين لإظهار ال10 فئات. طبعا راح يظهر عنا 6 فئات أو 7، 6 فئات. تمام. أنا بقدر أعمل هاي الطبقة البوليجون، أعملها إخراج ماب، أو مثلا أروح عليها ال6 فئات الموجودة عنا إحنا هون. هاي 6، وهاي الحد اللون الأزرق منطقة الهدف. نغلق الصورة الجوية، نعمل زوم للطبقة النقطية اللي اسمها ويتد، ونروح على الإخراج اللي أوت. بعدها هون أنا بقوم بإخراج هاي الخريطة، أو خليها أنا بدي أعمل إشي سريع جدا. نقوم بإضافة اتجاه الشمال، إضافة السكيل بار، إضافة العنوان إشي طبيعي اللي هو أفضل الأماكن لإنشاء مطعم كبير.
طبعا انا بقدر اعمل مفتاح لهاي الخارطة. انا بس بدي يظهر لي الطبقة هاي، بس قبل ما تظهر بدي اكتب هون رقم 1 على السيمبولوجي. رقم 1 مناسب جدا، مناسب، جيدة، جيدة جدا، وبعديها مقبول، وسيئة، منطقة سيئة يعني سيء، واخر اشي لا ينصح، لا ينصح باختيار هاي المنطقة. اما بالنسبة للالوان انا بقدر اختار تدرج الوان من الاخضر للازرق، او بقدر اختار هذا التدرج من الاصفر. رقم 6 خليه لون احمر عشان انه ممنوع او لا ينصح ابدا. تمام، هاي المناطق اللي لا ينصح فقط، هدول المناطق ابدا لا ينصح. هيك انا صارت عندي اللي اوت جاهز لاخراج خريطة. بضيف المفتاح بضيف مفتاح الخريطة، هاي نيكست، اضع في هاي المنطقة. ايضا احنا بنقدر نضيف نظام الاحداثيات coordinate system، ونعمل هون مثلا لوجو للبلدية، لوجو للوزارة. بعدها نرجع، بعدها نروح على القائمة فايل ونعمل اكسبورت ماب، نختار مكان الحفظ هاي الصورة، نوع الصورة تف مثلا او بي دي اف حسب الرغبة. نعمل سيف. بعد ما يتم التصدير نكون بفتح الصورة، نعمل تكبير. هيك صار في عنا احنا خريطة لإنشاء أفضل مطعم أو أفضل مشروع في منطقة جغرافية معينة. وبتمنى من الجميع إنه أخذ فكرة كيف يعمل تحليل مواء المكانية. وشكرا على المشاهدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.